رهيبة رهيبة رهيبة. بالبداية عندنا هنا صدر دجاج، نخلي عليه شوية حليب، شوية بابريكا، شوية ثوم powder، شوية ملح، شوية فلفل احمر مجفف، ونخلطها. هسه نخليها بالتتبيله تقريبا 3 ساعات. عندنا هنا الطحين، نخلي عليه نفس البهارات: بابريكا، ثوم powder، اوريجانو، فلفل اسود، ضيفوهم على الدجاج، بصراحة انا نسيت، ملح، نخلطها. عندنا بيضه، نخلطها. هسه نجيب الدجاج، نخليه بالبيض، بعدين بالطحين. نسوي بهاي الطريقة، نسوي هيك على مود ينزل الطحين الزايد. نخلي مي شوية بالتتبيلة، نرجع الدجاج بيها، وعلى السريع نسوي هيك ونشيلها ونرجعها. هسه نجيب الطاوة، لازم عميقة، نقليها على نار هادئة حتى تستوي من الداخل ومن الخارج. نخلي الدجاج. هسه نسوي الصوص، نخلي شوية كاتشب، شوية بابريكا، شوية شطة حارة، فلفل اسود، شوية خردل، نخلطها. اول شي نخلي الصوص، بعدين نخلي الدجاج، نخلي الجبن، هسه نخلي الخس، نخلي الطماطة، نخلي الطرشي. هسه الصوص اللي راح يفرق بالطعم، مربى كرز.